من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنفس أن تموت إلا
كتابا مؤجلا ومن يريد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يريد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي माशाअल्लाह सुभान अल्लाह करता وسنجزي الشاكرين माशाअल्लाह जी माशाअल्लाह وسنجزي الشاكرين بسم الله الرحمن الرحيم رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما माशाअल्लाह माशाअल्लाह करता माशाअल्लाह مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام
فبأي آلاء ربكما تكذبان آمنت بالله صدق الله